اليمين، ارجع اليمين يا شيخ، ارجع اليمين، ارجع اليمين، طرف طرف، نايم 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 يا شيخ، نايم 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 بيشاب، انا ايش كلامي؟ نايم نايم هيك طرف خالي هنا، خالي خالي. يلا يا سيد، يا سيد اللي هنا صرف يا حجي. يا زول لا توقف، يا زول تعال الشيخ. هاي يلا شيخ. يلا حج، يلا حج، حجي طرف طرف بيت. لا ينسى حجي لا. بس 5 الصبح